Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. أغلب الأوقات بتتراكم الدهون على منطقة البطن والمعدة والأرداف، وتنشيل هالتراكمات بدنا نعمل جهد كتير ورجيمات ونروح على النوادي الرياضية. هلأ مع Slimming Belt فينا نختصر هالطريق نحن وقاعدين، ولمدة 10 دقايق كل يوم. ما قلنا إلا نحط هال Slimming Belt وندوره. بيشتغل بنظام ال vibration وبيشتغل على وظيفتين. أول عملية بتشتغل على تكسير الدهون المتراكمة يلي بتكون أوقات إلها كتير زمان، وتاني وظيفة بتشتغل على شد العضلات وإزالة الترهل من بعد إزالة الدهون. Slimming Belt فيكم تحصلوا عليه ب$50 بس، وما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكم تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب$26 بتحصلوا عليها، والعرض هلأ كل ما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان بلا كلفة إضافية. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $25 بس، واصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية. هو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، أوقات بنضطر نحط منشرين و3 على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة كلها لأنه منشر ب3 طوابق، 3 layers الأصلي فينا ننشر عليه شو ما بدنا من أشياء كبيرة أو صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا إياها بلا ما نعطل أي هم. هالمنشر ال3 طوابق فيكم تحصلوا عليه ب$60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي بحبوا يعملوا exercise ليشدوا عضلات معدتهم وعضلات ظهرهم، فيهم يستعملوا هالكرسي المزودة ب twister للخواصر كمان. بكل سهولة بنعمل عليها 10 دقايق كل يوم من دون أي تعب، لأنه نحن ما قلنا إلا نشد بظهرنا لورا وهي بترجع بتطلعنا، لأنها مزودة برسورات، وهيك بنكون عم نمرن عضلات معدتنا وعضلات ظهرنا بنفس الوقت. ما ننسى إنه فينا نستفيد من ال twister للخواصر كمان. هال iron chair twister فيكم تحصلوا عليها ب$60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. أوقات كتير بيكون عنا تياب أو عبالنا نشتري تياب جديدة بس ما عنا محل نحطن. هلأ مع هالخزانة يلي بنركبها نحن بإيدينا بالبيت بتنحل هالمشكلة. هال storage closet طولها 175 سنتيمتر، عرضها 105 وغمقها 75 سنتيمتر. بتساع كتير تياب وغراض، فينا نعلق فيها قمصان، نحط كنزات وشراشف وحرامات وكتير اشياء بدنا نصفها وما عنا محل. هالخزانة بتتقطع ل sept compartiments، ومثل ما شايفين كل واحد قياس لتناسب جميع انواع واحجام التياب والغراض. وهالخزانة اكيد بتتسكر وبتحمي اغراضنا من الغبرة والرطوبة. هال storage closet بتحصلوا عليها ب $40 بس بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم من دون اي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. صار فينا نفرم وننعم اللحمة بأقل من دقيقة بس مع Profi Chef chopper. ما بقى نعطل هم فرم أي شيء بالمطبخ، صار فينا نفرم اللحمة، البصل، الخضرة، خلطة الكفتة، الجبنة، الجزر، اللوز، الفستق، الحمص، يعني الكبة النية والتابلة صار فيها تتحضر بوقت كتير قليل. Profi Chef مزودة بموتور قوي، وأهم ميزة فيها إنها سهلة التنظيف، ما بتاخد وقت لا باستعمالها ولا بتنظيفها وضبها. Profi Chef متوفرة بلونين الأحمر والأبيض، فيكن تحصلوا عليها ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.